السيارة اللي قدامك تحدد اكلك، ولكن راح ننقسم فريقين انا والشباب. انا ثامر فريق، يلا مع السلامة. بفوز بفوز بفوز. المكتب موجود شنطة ثمينة جدا، جوا هذه الشنطة هي الجائزة، وأول فريق يخلص كل تحدياته يوصل للمكتب أول ياخذ الجائزة اللي جوا الشنطة. القانون الاول يقول ما تمشي لين تاكل الاكلة كلها، يعني كل اللي طلب تاكله كامل. ترى انا ماني مرة حتى جوعان. تشرب. طب عندي اكل إيه. عندك. على كيفك توصل. والله روح، والله خطه. لازم نخلص الاكل كامل حق المطعم. Easy. ما نمشي اللي بعده الا خلصناه مخلصين. كامل. يلا بسم الله نروح نفتح. دقيقة دقيقة، ولا ما تمشي. عندنا هنا ما راح نفتح اي ظرف الا لازم ترتيب. بالترتيب. عندنا كل ظرف له رقم، وهذا الرقم واحد. أوب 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 أوب. اول محطة عندنا مطعم ساين، سيده بعدين يمين. شوف هذا المطعم صح؟ اي هذا المطعم. طيب توقعاتكم؟ سريع سريع سريع، جوعان. والله اني قلت، والله اني حسيت ماك. KFC. كنتاكي. اقرب كنتاكي يا عيال. حي الله الشيخ. الله يحييك يا اي حبيبي. وش انا مالي رب. حي الله الجار. هلا والله. كيف الحال؟ خفيف صح؟ يا اخي ان شاء الله يكون spicy اللي طالب ذا اللي قدامنا. والله انا ما ودي عشان بطني، بس ودي عشان لذيذ. بطاطس ال spicy تحبه؟ كويس، صح؟ عدي جوعان، عدي. يا عيال انا مو جوعان. مو بجوعان؟ وانا مرة أكثر عدد، جوعان. اكثر عدد. ان اكثر عدد. اسمع، يا رب اننا يصير الطلب اللي قدامنا واحد الحالة عزابي تو طالع من الدوام الساعة 10، ما حد. تحليلي يقول الطلب اللي قدامنا بيكون كثير. لا كذا، اسره من اثنين. حلو، يصير على قدنا. ايه. إيه انت عشان روق. ترى صاير في ميزة، ما عنده طلبات واجد. صح، منيو ما في الا دجاج لحم بس. إيه. والله. ما هي واحد يشطح لك. وطلبات جانبيه ومدري وش، بس خفت تجي وجبة واحدة لك المشروب اللي له وجبة. يا رجال كلها كلها انت، ما عندي مشكلة، بس خلص بسرعة. اسلم. طيب يلا يا عيال نغني. مرة في حينا زارنا فيل ظريف بالرفق قال لنا ما هنالك ما نسيت اقول لك، ايه يصير ما في بنزين. لا انت بتوصل ان شاء الله، ما عليك ما عليك، فيه ما عليك ما عليك، بس شفت اللي ضايق طويلة قد انصفقت في جبهتك. لا بس قد تدري انصفقت. اني بنصور مقطع سيارة ما حبيت. قد انصفقت في جبهة واحد اعرفه. والله وجعت، قاعد يتبكبك عندي. هذا الفوال. اتوقع بتصفق راسي صفقة بعد. ما مداني اكمل، والله ما مداني اكمل. العب تاهو، تدري ايش معناه؟ معناه اكل واجد. لا تكفى. والله صادق ترى. مو اول تحدي نبغى واجد، يمكن نمتلي، يمكن يطلبون السطل. جوي والله جوي. تخيل اللي عندهم كنتاكي واحد يطلب سطر. ابلش. والله والله ابلش يا الزحمة. شوفوا line طويل عشان نوصل. ابغى نفس الطلب هذا قدامنا. والله انك ذيب، فهمني سريع، يعرف حق فلوقات واجد. اسمع عندي فكرة حق الحساب. في ثلاث مطاعم صح؟ اول مطعم انت حاسب، ثاني مطعم انا حاسب، ثالث مطعم كلاش. تم اتفقنا. لا سيارتي انا اللي حاسب. اسمع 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 اسمع، نسوي كذا يا عيال يا عيال. سيارتي احمد اللي حاسب. يا عيال وش ذا؟ كلنا والله ترى الاتفاق الثلاثي، المحاسبة في الثلاث مطاعم. السلام عليكم، ابغى same طلب سيارة قدام. سيارة هذا؟ سيارة هذا ابيض، same طلب. يعني اثنين وجبة لحم ودجاج بدون وجبة، اثنين ساين صوص. 100 100. اثنين لحم واحد دجاج، حلوة. بيبسي واحد. والله عشاء. سلام. same سوا سوا. same هذا. ايوه تمام. 70 حسابي. 70 ريال. 70 يعني اثنين لحم واحد دجاج واثنين صوص. والله بيفك. تعرف مين وجبة كاملة ذي ما ماكلين بعدها. ازهلني ازهلني. طلب واجد ولا شوي؟ افا. كويس يا ابوي نفوز. لا تونا اول مرة. انا جوعان. انت ما عليك. تبلشنا والله. باكل لقمتين عن اسكت جوعي. تسحر. خلاص يا اخي لا okay شكرا. بيعترض على طلب اللي قدامه. يا ابي بطاطس حار كنتاكي حسوفه. لا عم جوال فكك طالب لي سلطة كول سلو، امسك. وش هذا يا ابوي ما اكله. ولا انا. احو. هذا عبد الله يحبه انا شكله. هذا قام يعدل على الطلب. ما تعدل على الطلب، طلب نفسك. What did he add? He added something. What? What? عجيب. Same. يا اخي يلا بليز ليش كان ماشي صح هو. يا اخي عشان لازم يكون يعني ما يضرون. ما يضرون والله، عشان ما يقول غشيتوا. لا ام القرب ما جاي يزيد الا هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم نخلص ايش؟ لازم نخلص كل وجبة كلش. بسم الله ابدا تفضل. في صوصات في دنيا، امسك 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 امسك. يلا من بياكل اول في مطعم بسرعة. ايش دعوه انا ما راح اقول. تاكل مطعم؟ لا مو مشكلة. في بطاطس خله ينقلش عليه. كيف ذا؟ مو spicy بعد، اقول لك جوا فكك ذا اللي طلب. بسم الله عليك. بسم الله عليك. يا قلب. بسم الله عليك. بيبسي لا ينقب. صكيت راسه والله راسك قوي يا ابوي. ما اذا غصينا هي. Done. باقي البيبسي، باقي البيبسي. صور فيديو. خلصنا. لا شيء. خذ. اخر قطعه في البرجر. إيه، عبد العزيز قو. شوف الظروف اللي هناك، في اربع ظروف باقي. خلصته. ايوه. خلاص. ايوه. قبل نفتح رقم اثنين لازم نفتح او نسوي spin the wheel. Spin the wheel. صح، على فكرة بعد ما نخلص الوجبة راح يكون في دوامه، نفر الدوامة هذه في ست عقبات فقط، شيء واحد يساعدنا. الشيء الواحد هو ان نسكب المطعم الجاي، والعقبات ما ندري. طبعا حظنا ما شاء الله بيطلع ان شاء الله كويس. لا ان شاء الله نسكب كويس، ان شاء الله كويس. يا رب سهل، يا رب سهل. يا رب. يلا يلا يلا. يا رب skip، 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 يا رب skip. ايش طلع لنا؟ فكك الوجبة. الوجبة القادمة لازم نفككها، يعني مثلا لو كان برجر لازم نفك البرجر حبه حبه والى اخره. فصل والله يفصل وجبة خايسة. وش طلع؟ ايش طلع؟ وقف ورنا. دبل الطلب، ابلش ابلش. الحين لو واحد طلب واجد ناكل هوا. اوه جنبه هارديز. كان قريب صح؟ انا وهنا كذاب والله، انا وهنا جنب برجر، سيارة عائلية قدامنا، قل له اطلب طلب اللي قدامنا. اقول له يفككه. لا بس قل له. السلام عليكم، هذا اطلب same same طلب قدام، same same طلب قبل شوي. ايه same same بالضبط. اثنين. قال اثنين وجبة spicy ما ادري وش هو. بتضيف بتضيف عبد العزيز بتضيف بتضيف. ما ندري ما ندري ما ندري. طلع الحساب، طلع الحساب، شفت؟ ما ندري ما ندري، اسكت. ما شفنا النبي يضيف، ما شفنا النبي. اسكت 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 اسكت. وجبة spice fried chicken عادي، وجبة spice fried chicken عادي، عندنا وجبتين، وجبة اطفال دجاج هذه لي، عصير برتقال. انا داري سيارة عائلية، والله اني عارف، والله اني عارف، والله اني عارف. عصير برتقال ابو جوا طفل. يا عزوز، اوه يا عزوز، اوه يا عزوز. ايوه. انا ايش رحت مع ثامر؟ بس لا ترى وش زادت مدير هذا ايش add order؟ هي they add order or no؟ They didn't add. اكيد if they add same same I pay. ما في add. Okay. والله بصراحة انا حقاني يا عبد العزيز. الله ياخذ حقانيتك اللي طلعت الحين. انا حقاني. هذا كل شيء. يعني ننسحب يعني ولا وشو؟ لا ما ننسحب. ما ننسحب يعني تاكلها انت يعني كل الخبز الحال. كيتو. هو الخبز اللي حطه. درا. اسمع، انا بشرب ميرندا بس انت اشرب عصير برتقال. والله ما امي دخل اشرب ميرندا بس اشرب عصير برتقال. الحين اكل كل حبه لحالها كذا. ايه. فك وجبة الطفل، ترى معروف اللي ياكل البرجر ياخذ عصير برتقال. والله حيل صعب الموضوع. ما ادري يمكن يجي حظنا حلو بعدها. الصبر. بعد كل هذا بيجي حظنا حلو. ترى هذا متعب حبه حبه. والله اني وحش. والله وحش. والله قاعد ادي. روح انت حيوان. قاعد اكل برجر يقول حيوان ويدي فم مليان. خلاص اليوم الساعة 3 ولا الساعة 4 نموت. خلصت. هذا هو عياله. اروح اتوطى. ثاني مطعم اكلنا الكاميرا ما قاعد تصور، فكلمت الاستاذ عزيز قال لي ارجع صور ما تنحسب لكم، ما لي دخل. اي رحنا مطعم ثاني اكلنا وهي ما تصور. لا اي والله. ما لي دخل، عيدوه. عيدوه. ايه. الحين لازم نرجع مطعم هارديز. نروح هارديز مرة ثانية. وناكل. يا عيال والله انه عملاق. يا عيال الله يستر. ايش قال النت؟ محمد كلاش. لا لا. طرباخ اللي قدامنا طالب 4 برجر، تبينا ناكل 8 برجر؟ انا الحالي ماكل 5، حلها. لا يا عبد العزيز، ايه ترى والله قبل شوي كنا قاعدين نعيد المطعم حنا. احنا تدري كم كلنا من برجر؟ كم؟ حاليا كلنا ست ولا لا انا 5 الحالي. 4. طيب تقارنا بانفسك، تقارنوا ترى هنا ما في ياكل لنا. احنا والله شبعنا. خلاص خلاص. الله يقول ما في الا انا. مسكين حطيناه مع القطيع الغلط. كفو كفو طقي هذا. السلام عليكم. ابغى نفس الطلب اللي قدامي مرتين. السلام. نفس قدام هذا. ايش هذا؟ هذا Angus mushroom. ايوه. وهذا cheese stick fries. ايوه double، سوي double. سوي نفس اول double double. هذا يعني سوي هذا، سوي هذا اثنين. هذا اثنين نفسه. ايوه. طيب كله نفس هذا. نفس هذا. Okay. ناكل مع بعض. اقرب الفكك يا شيخ. ولتني رايح مع واحد. سكر المقاطع، سكر المقاطع جاية. Yes، خلينا نكمل. الو. احمد. هلا والله. انتم skip، حاطين skip مطعم؟ ما في skip. لا ما في skip مطعم. ها. الا في skip مطعم. اي والله فيه. وش ال wheel؟ skip مطعم؟ ايه. ايه بس ما عندنا، حاطينها بس ما جت. دقيقة جتكم. ايه القم. والله غش. والله يا عيال غش يا عيال، يقول عم الفكك. طيب قول له رحنا هارديز مرتين. ترى يصلح يسمع، يصلح تنسحبون. ما نبي ننسحب. انسحبوا يا عيال انسحبوا. لا تدري الوصفة إيش ايش جاية؟ ما تدري ايش جاية؟ وش جاي؟ جاي عقاب من كلب دبل الطلب وجاي قدامه 5 برجر نفس والله. حقنا الحين، قاعد يحاول يخلينا ننسحب. تقول لي كم اكلت برجر؟ انت 4 انا 5. شيء زي كذا. عبد العزيز ما تخش. هيا يا احمد كم اكلت برجر؟ 8. انت كم؟ 10. 10 يا ابوي. انا اكلت واحدة. كلت انت كلت خس يا رجال. ايش قصده هذا؟ ايش قال؟ لانك ارنب. يلا مع السلامة. انا شو بيجينا؟ جاي خلص. كذا الثالثة. نروح الرابعة. نروح الرابعة. على طول. محط رقم 3. هذا بيسوي له skip. اللي بيسوي له skip للاسف. يا رب انه شيء مرة يعني دسم يعني. يعني بيسوي له skip للاسف. ايه للاسف. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا برنامج تطلع. Yes. سكبنا البيك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الحمد لله وشفناك. عطني أحلى فل يا يا مدير، احلى فل 91. فل يمين الله اليوم فل. لو تبي 6 طقات عادي. معناها الحين بنروح للظرف رقم 4. 4 على طول. نسوي spin، ولا ما لها دخل spin؟ خلاص خلاص سكبنا. بسم الله. يا رب شيء حلو، يا رب شيء حلو، يا رب شيء حلو. كريسبي كريم. الرواقه. نحلي يا رب ان ما حد يطلب box 6000 وجه حبه. عاد كريسبي كريم عندهم عروض دايم، فالله يعينك. بوكسات درزن، تاخذ درزن مجانا. ايوه وش كيس كبير والله. 4 4 برجر، 2 fries كذا فوق اغراض. Fries باللحمه. اللحم. امسك فلاش لو سمحت. ايه وش معطيني كل شيء انتم؟ انا باخذ زيك. شبعت قبل لا اكلها. المسلمين على ما اتفقوا، اشرب 2 بيبسي ما اكل بطاطس، اشرب 1 بيبسي اكل بطاطس. لا عطني بيبسي. جو رهيب ذا، لا ساده ما في الا صوص وجبن. قيمته صعب. توضيح اللي صار، اللي قدامنا طالب application فما يقدر يدبل لنا، دبل اللي قدامه اعطانا هذه. والفاتوره اللي قدام اونلاين، فهمتوا؟ خلصت بطاطس اللي علي، الحين بشرب. بنشوف المطعم الجاي. اوه لا عندنا ذي الروليت. نسوي ال spin the wheel. بسم الله. وش جاء؟ ورنا. يلا. اوه يلا نظفوا سيارتي. سيارة. الله يعينكم وسخة. المطعم اللي عقبه وين؟ عندنا كم وصلنا؟ 3 ولا 4؟ ثالث. توقعاتكم؟ والله ما ادري. البيك بيك. بيك. Yes. الحمد لله. يلا يا رب. تخيل واحد عنده ذوق طالب ماك فلوري. تاكلون لحالكم. يلا يا رب. ومويه يجي مع الطلب. الحين نروح مغسله ثم نروح. يا ساتر يا النظافة. بس شوف يقولك ما تضيق الا تنفرج، ضاقت علينا قبل شوي في البرجرات بلعنا والحمد لله والله فرجت. البيك كان انقاذ skip. والله انقاذ، اقسم بالله كنت خايف انه يطلع قهوة ولا شيء خفيف. السلام عليكم. I want to order last order ordered here. يا اخي Thank شكرا. you. يمين بالله شكرا يا احلى. Thank you. قسم بالله شعور هذا يا سلام. بس وصغنونات ايش حليلهم. بسم الله. يلا خذ واحدة بس دونات زعتر يقع ابو ذوقك. دونات زعتر يا سلام. يا سلام. يا خوفي بيننا عاشق. يا مرة ما قلبك. قهوة، أنا قهوة روق. يا حبيبي في بيبسي. عشان نثبت للناس انه خلص. يا عزوز، ايوه عزوز، فك الظرف. المكتب ما فيه ظرف خلاص. صح. المكتب. يا الراعي الانترا اللي قدامنا اعتقد انه طلب شخص. يلا يا رب. ايه شكله طلب 2. السلام عليكم. طلع عرفت. وعليكم السلام. ابغى نفس الطلب اللي قدامي. Okay. تمام. ايش طلب؟ بيج ماك لحم حجم كبير، مشروب كولا zero. ايوه. مع 4 حبات ناجتس. ايوه. 1 Caesar salad. شكرا. نفسه؟ نفسه. هات هات هات، خلنا نحاول، خلنا مع نحاول. البطاطس انت طبعا. ماك يحسبوني حصان. شوف كمية الخس. بعد 10 سنين تتذكرون ذي الجلسة؟ تتذكر يوم تقول يوم كنت طفل كنت اقعد مع كلاش رجل واحد. وجاي نستسلم. انا استسلم والله. يا عيال نكلمهم نلعب نفسيتهم. خلصنا؟ سوالنا. إيه. شباب وين تخرب؟ والله نلعب نفسيتهم. إيه. وينكم؟ الو قريبين المكتب. وينكم فيه؟ خلصنا المطعم الرابع. بينا كم قبل ما بينا 3 دقايق يمكن. يعني كذابين. كذابين. لا لا. خلنا نصمل. ها؟ والله. والله نصمل يا عيال، والله نصمل. يلا. كفو والله، والله رجال ذا. طلعت عبد الله، بغيت اطرش. والله رجال. والله رجال كفو. والله انك كفو ديبان والله يا عيال. خلصت البطاطس. احلف، تعال، كل هذا بس باقي هذا، تدري انت باقي هذا بس. احمد احمد، انا معك الساطع، هي الشر والله والله. ما كنتوا تتابعون المجد. انا والله اني كنت متابع. الحمد لله على السلامة. تخيل دبل الطلب. وش؟ خلاص. 10 دقائق ايش؟ ننتظر 10 دقائق. اي عادي عادي، نهضم نهضم نهضم. توقعاتكم؟ ان شاء الله شيء خفيف، ان شاء الله مو بيك، لان البيك لو جاء بستسلم على طول. انا الرابع ما اقدر والله. دونات ذا نسيت وش كان اسمه، وش كان اسمه مو ذا؟ شرط كريسبي كريم، بس يعني ان شاء الله عصير ولا بيبسي. طيب دام انها 10 دقائق والله انها ممتازة، تصدقون هذه من صالحنا ترى والله. سدحة خفيفة يا جماعة ونرجع لكم. وصلنا مكتب، الحمد لله. الجائزة الجائزة. الجائزة. يا ربي، هلا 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 بالجائزة. شوف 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 شوف. لا. أخيراً! لا لا، الجائزة. افتح افتح افتح، واحد وانا واحد. اصبر اصبر. يلا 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 بسرعة. وشوف، let's go. السلام عليكم، ابغى طلب اخر واحد قبلي. قبل اكملها. والله اخر واحدة. معابد الاسطوره. منديل. يعطيكم العافيه. شوف المكتب. الحين بنروح من المكتب ان شاء الله نكمل لكم، يلا. يوه يلا. جو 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 جو. فزنا عليكم، فزنا عليكم. انا ثامر، فزنا ب1000 ريال، لكن اعطونا فواتيركم، وين فواتيركم؟ ما عندي كل صراحه. خلاص ارسلوا لي كل فواتيركم، كل فواتير الاكل اللي كلناه كامل راح نتبرع لجمعيه خيريه لحفظ الطعام، ومنها تكون اجر لنا وان الحمد لله على النعمة. اتفاق، الله ياخذ اتفاقك، ما خسرنا الاتفاق، الاتفاق حق الخساره. لا، انا فايز. نسكو يا الغالي. عالصامت.